يعملوا في camouflage. توا يعملوا في كمير بطل توا مرمين عباد يعملوا في كمير، وهذوك تشبيهم هكاك والجيش بيهم يحامي عليكم ودرسميه وكذا، وجماعه سيدي بوزيد ويذكروا في الجوامع عند الخطبة وكبر راسهم شوف. ايه يحبوها حرب اهليه. حتى الجامعة ضروه. دخلوا للجامع زاد. حتى الجامع والميز. خلعوه بوليسية هذا. كيف مخلوعه والميزة مخلوعه. البوليسيه ضربوه هكاك. الميزة برا تصور بيبان. كما ما عندهمش عروفات فوقهم، ما عندهم شيء طيبين. يعني قاعد نصور. الجامع زاد ضربوه كسروه. في بنا خلاص. تصور هما كملها خراب هما وليت كلها. فهمتني؟ هذا يكسروا له باب دار من هنا. سمعت تو كنت وحده يحكي لي، قال لي دخلوا لي باب الدار، قال شنو فما جماعة في الدار. افتح ليه فما جماعة فتح. هاي شوف الجامع والواحد. نصوروا خلينا نحطوها في التلفزيون. ترى الميزة ترى حلو مخلوع. مخلوع يا اخي، ايش مازال فيه البيت؟ مضوي مضوي. هي الضوء يا اخي، عندها ضوء. ها هو زي الكابل، فما مفتاح على فما تابلو على اليمين. فرق هاي التركينه هذه. جامع. ميزة فرق يحلوا في الخزانة علاش؟ اكيد باش يقول لك هما عملوا. شكون يكسر جامع بالله؟ حتى الكفار ما يعملوهاش. تو كان دخل الكاميرا سبحانه بتاع الجامع قال هاش تبقى 16 كعبه بابا في بوجه 16 جامع. انت فتح ليه هذايا؟ هما اللي صابين. فما توا هذه البلاد تفضل الاحجار، تو الناس تضرب في هذه داخله بالاحجار باش تضرب هنا. مش قحيط هذه. حتى مبكر حليب. كم كوا هما معناتها. هما قاعدين. يمسح في وجهه كذا وبقع حليب. يا ولا حوالي. وعلاه يضربوا يا اخي تخباو هنا هما. الصباح يا ولدي في الجامع. يا ولدي حتى في سطوحات الديار ضربوا، ما فهمتش علاش. ما فهمتش علاش يضربوا في سطوحات الديار. عندهم بالزايد هذول. دارنا تم دارهم خلعين الباب ونزلوا طالعين، قال لهم راهي دار، خلعوا الباب ونزلوا طالعين. انتهر يا اخي العفاف. عندك مصورة وين ولاد تصور؟ هاني انا نصور، انا قاعد نصور. صور قاعد شفار، صورت قاعد شفار البوليسية. صورت. صورت دار وسامة؟ لا ما صورتش. لا صور هاي دار وسامة. هاي هذا صورها، هذا صورها. صورها دار وسامة. البيت وباش نوريك الصغار اللي وصلوا لهم. في بالك راهي يجم يقتل صغيرك. ما شنو هي؟ شوف الباب تو ها هذا مخلوع الباب خلعوهم. اي خلع شكون؟ البوليس. الباب خلعوا الباب خلعوا. ودخلك للدار. خلني جاد للدار. هاي باش ندخلكم على السلام عليكم. لاباس؟ غبز الحليب، غبز الحليب، غبز الحليب. نقبيله نغسل لهم بالحليب باش تنجم تولي مضرة معناها. صغار bébé bébé هذا نحبوا يوصل للشعب. للشعب يوصل، هذا يوصل للشعب. اهو هاهما صغار تفرج فرج. من قبيلة نغسل لهم بالحليب وركز على الباكوات خاصة باش يعرفوا. اهو كلها حليب تاي. تو طلعوا للسطح وداروا لي على البيوت ويدخلوا لي 4 بال5 من ناس للبيوت وداروا فرتوا على الدار اللوطه، فرتوا لي فرتوا فما سيكان فيهم تبش قدم فرتوها. اجا شوفوا، اجا تنوريكم عصابة معناتها. عبارة عصابة، عبارة عصابة، عبارة عصابة. انا تعرف انا واحد من الناس خبز. كان واحد كان عصابة يجم تسرق. عبارة عبارة. قال شنيا؟ قال شنو؟ قال لك حاكم هذوما. ها هو تبش يا سيدي. استنى هو ناقص ضوء. اغزر هذا الكل اتصال. فرتوهم. فرتوهم اللي كانوا هنا، راه كانوا هنا، كانوا هذا الكل مفرط هنا. رجعتوا انا توا. مش يحبوا يسرقوا هذوما، يفرطوا في السكة. يحتمل لك، يحتمل البوب عمل هذايا، البوب هو اللي عمل الحكاية زي البوب.